عسلامة ولي، لاباس؟ عسلامة بيا، très bien، وانتي؟ لاباس، ça va، espérons. عندي سؤال. تفضل. Mais étant donné l'expérience نتاعك واللي خدمته واللي شفته الكل، معناتها فما ديما كي عبد يلانسي un projet، معناتها الفكرة اللي تخرج بها اللي لازمك تخلط ال projet نتاعك لل final step واللي تخرجوا للضوء ويرى الدنيا ويمشي. اما peut-être à un certain moment la bonne décision ماهيش اللي انت you don't quit وديما تكمل quel que soit المشاكل، اما la bonne décision اللي انت you quit تاع peut-être ال projet هذا tout court لازمو يقف، معناتها لازمك تشوف حاجة اخرى. est-ce que ينجموا نخلطوا this level والا tiens ديما not quitting is the right answer؟ Not quitting is always the right answer. Bon, je pense que chaque entrepreneur عنده selon le background نتاعو، selon persévérance نتاعو، selon ال stamina نتاعو، il peut ينجم هو il définit selon الاحساس نتاعو زادا، ينجم هو il يعرف روحه est-ce que he should quit ولا she should quit ولا continue. Mais انا je vous invite، j'invite الناس اللي تشوف فينا اللي ماهيش، it's not about quitting or not quitting، sometimes it's about slowing down. معناها انت كي تبدا تصنع un projet، قبيلة قلنا ينجم يكون ال projet نتاعك ما يتفهمش complètement في ال milieu اللي انت فيه. c'était le cas pour moi، عندي un projet لتوا اللي هو مفهوم، يعني انا نستنى نهار اللي يتفهم، peut-être ça va être شو يجي نهار. معناها I'm sure اللي فما معناها ce projet il va être lancé peut-être dans 4 ans، ما نعرفش، mais ولا ال fruit نتاعو ينجم ياخذ وقت زاده باش يراه، حتى une certaine maturité في l'équipe fondatrice لازم نخلطوا لها، لازم نقدموا فيها باش نجموا نقولوا هاو this is the right time to launch the project ولا. باهي، كما قلت لك sometimes it's about slowing down، slowing down، لخاطر كي نقولوا entrepreneur on peut parler de quelqu'un de visionnaire. quelqu'un de visionnaire راه يشوف في حاجة مش الناس الكل تشوف فيها، ولا he's creating a solution to a problem مش الناس الكل ترى فيه ولا تحس بيه، ولا surtout كان نحكيو على les entrepreneurs sociaux. donc l'entrepreneur هذا اللي راه في حاجة كي ينجم يكون مش في ال milieu نتاعو complètement. ناخذ exemple ال parcours نتاعي، الحاجة اللي نحب نصنعها عملنا لها cadre juridique جديد اللي هو Startup Act، عملنا لها cadre juridique جديد اللي هو معناها ذوما كي نقول cadre juridique معناها حاجات تعاودت تعديت على البرلمان وكل، اللي هما label ESS، économie sociale solidaire. مازالوا حاجات اخرين، نحب نعمل blockchain، c'est pas possible. فما برشا حاجات نحب نعملهم ما همش possible، نجم نمشي لبلاد اخرى ونعملهم. اما les projets اللي نصنع فيهم ولا les business ولا les structures اللي قاعدة نصنع فيهم، je pense اللي هما c'est des structures لازمهم يتخلقوا من تونس. على ذاك ينجم يكون عندك le choix entre تبدل البلاد والا تبدل البلاد، معناها on change de pays ولا on change le pays. je fais partie des jeunes، مانيش وحدي évidemment، فما برشا des jeunes، surtout les entrepreneurs، ils ont décidé de changer le pays. Donc en créant des cadres juridiques جدد، en travaillant sur l'écosystème وكل. نرجع للسؤال اللي هو quitting or not quitting، انا I would say slowing down. C'est pas grave راهو كان تبدا عندك projet وتعمل حاجة اخرى en même temps، c'est pas grave كان تجي جمعه ما تخدمش على ال projet نتاعك ولا تجي عام ما تخدمش على ال projet نتاعك. نجم تقدم بشوية avec les moyens du bord اللي عندك، عندك investisseur ولا ما عندكش، نجم تقدم بالحاجات اللي متوفرين عندك، اما قدم قدم بال rythme اللي تنجموا، معناها ما تقويش على روحك. entrepreneur ما you are human being at the end، ماكش روبو. ماكش robot évidemment، وماكش معناها you are not supposed to have all the answers to all the questions. فما des questions حتى كان انت ما تعرفهمش، you embrace uncertainty. déjà l'innovation وال entrepreneuriat ça tourne autour de ça. تصنع في حاجة مش موجوده، embrace uncertainty et fail forward. انت كل ما تقدم كل ما تزيد تطيح، كل ما تتعلم، c'est comme ça. احنا de toutes les façons جينا الكره الارضية هذه ما عندناش manuel de procédure ولا ما نعرفوش، we learn by doing. donc انت as an entrepreneur just learn by doing، just keep moving forward. اعرف وقتاش you have to slow down. فما حاجة très importante هي ال mental health. mental health ما تلعبوش بها. si vous pouvez vous faire accompagner par un psychothérapeute ولا psychologue ولا اي حاجه، just do it. كان فما des événements نتاع هكا well being ويوغا وكل شيء، just do it، go for it et entourez-vous par des personnes positives. معناها احنا تو نحكيو على تونس، it's very challenging. معناها ال mentalité نتاعنا، عندنا une mentalité qui est due à l'éducation. معناها العباد هذوما c'est des victimes aussi qui te tirent vers le bas. اش بيك هكا، عمل هكا، ما تعملش هكا. اي واحد عمل حاجة فما conspiracy theory وراه، معناها فما اجندة ما نعرفوهاش وراه. c'est pas grave، il faut s'entourer par des personnes qui te tirent vers le haut، lifting up. c'est ça، خاطر كي تبدا معناتها surtout كي تبدا تخدم على حاجة اللي ماهيش باش تطبق توا، معناتها حاليا باش تطبق عادي جدا 4 سنين القدام، 5 سنين القدام، اللي ما تبداش عندك clear vision نتاع شنو باش يصير. انا كي بديت ما في باليش ça allait me prendre 10 ans، minimum 10 ans. Je ne savais pas، je pensais que كنت عامله projection، je pensais que tout le monde était conscient du مش هما العباد ناقصين conscience، انا peut-être في حاجة شوية. مقدمه شوية في حاجه، معناها هما ينجموا يكونوا مقدمين في حاجات اخرين، انا في الحاجة ديك يظهر لي مقدمه شويه. donc معناها فما برشا حاجات مازالوا ما خرجوش، اما je pense qu'on a créé quelque chose qui معناها d'une innovation internationale ماهيش موجوده. d'ailleurs حتى WeCode ماهيش موجودة في حتى بلاصه. ça va prendre le temps باش تتفهم اكثر، اما c'est pas معناها ماهيش موجودة في حتى بلاصه. c'est une innovation 100% tunisienne qui n'existe nulle part. فما حاجات اكيد نجم نقولوا تشبه لها، mais c'est pas du tout la même chose. pareil pour شباب يقرر. en fait شباب يقرر برشا عباد يعرفوها، ما هي ما يعرفوش هي شنو، خاطر الطاولة خرجت زدت ما خرجتش شنو بالضبط شباب يقرر. ومازلنا حتى le cadre اللي لازمها تخرج فيه ما it's still unknown. كما قلت لك قبيله، l'agilité في الشان العام n'est pas forcément، مش حاجة forcément موجود. باهيه، خاطر احنا كي نبداو نخرجوا في الشان العام ونقولوا راهو سنين باش نجربوا هذه ونجربوا هذه، في الشان العام لازمك tu te déclares، تقول انا هكا وهكا وهكا، باش تدخل في un écosystème تاع جمعيات، نتاع احزاب، نتاع منظمات، نتاع احنا بدينا نخلقوا في حاجة اللي هي ما فيها برشا agilité وفيها برشا interaction، فيها برشا innovation وفيها برشا، معناها هي solution ياسر طياره، اما on doit être plus clair pour être باش تخلط l'objectif نتاعك لازم تكون زاده واضح مع الناس الكل. نتصور معناتها كما قلت انت في ال10 سنين، نتصور اثنين كانت plus ou moins كلها confusion، معناتها انت بينك وبين روحك ما تعرفيش. هما مش 10، 6 ونص. اي، معناها dans le sens اللي مازالت معناتها العبد يقول تاع في عام الجاي c'est bon باش نبدا جوي به، ما ليه، معناتها الحكاية تنجم تقعد سنين، تنجم تقعد داخل بعضك، ما تعرفش شنو باش يصير، الاوضاع تتبدل، يجيو حاجات ساعات من الحيط، des pandémies، معناتها ما تعرفش concrètement. وهذا اللي what makes it good، خاطر من شيرة it's fun، معناتها ماهيش حاجة مسمار في حيط، من شيره اخرى it's very stressful. نتصور اللي تلقى روحك في roller coaster نتاع emotions، نتاع confusion، est-ce que انا نعمل في الحاجة الصحيحه، peut-être انا tout court فكرتي غلطه وانا نسخايب روحي فكرتي باهيه، ما لي راهي فكرتي غلطه، انا juste مضروب في روحي ومأمن بفكره اللي ما لازمنيش نأمن بها. نتصور ذاك what makes it challenging، خاطر ماهيش حاجة كاللي مكتوبة كما قلت لك انت راهو this is، ما فماش حاجه. معناتها ياما des projets عباد يقولوا عليها لي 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 لي، ومن بعد في الاخر تنجح وتكون حاجة ياسر fort. معناتها فماش كالعبد اللي باش ي valider لك فكرتك، فماش كاللي حاجة اللي تخليك tiens فكرتي هي مش normale نجم 100% نامن بها للاخر، خاطر ساعات انت بينك وبين روحك باش يجيوك des moments de doute، نتصور نتاع فيش قاعد نعمل، واللي نتصور حاجة هكا تخليها stressful شوية وتخليها lonely dans le sens اللي معناتها ماهيش سهله. lonely is a key word. معناها lonely حتى كي تبدا entouré برشا عباد you feel lonely. معناها you feel lonely خاطر الحاجة اللي عندك في مخك حتى كي تقولها ساعات ما عندكش كلام باش توصفها اللي انت. تحكي عليها وتخمم فيها وما تعرفش، معناها ما تعرفش كيفاش توصلها المعلومه، ما تعرفش كيف تكتبها. انا قعدت minimum 3 سنين باش نجمت نكتب الكلمتين الاولانيين نتاع ال global theory of change نتاع ال groupe الكل. معناها ça m'a pris 3 ans وانا نخدم full time وانا من بلاصة لبلاصه باش نجم هكا نكتب، باش فهمت déjà العباد اللي عندهم الحق déjà مش فاهمين فيش قاعدة نحكي. خاطر en fait en 2016 انا خديته en 2017 معناها officiellement Ashoka Fellowship. Ashoka Fellowship هو c'est un titre pour les system changing entrepreneurs، mais c'est un titre اللي باش تاخذوا يقعدوا عام وهما يبحثوا عليك، وتقعد تحكي برشا، وكي تقعد تحكي برشا انت تفهم ال parcours، خاطر يسالك ملي انت صغير الحاجات اللي تقعد تتذكرهم، بعد تفهم انت ال parcours personnel، très personnel et particulier اللي يخليك انت تعمل في اللي تعمل فيه. وقتها تفهم اللي it's okay كان ما فهموكش العباد، خاطر ما عاشوش، معناها ما عاشوش عيشتك. voilà، انا تربيت، معناها mon père prof نتاع تاريخ وجغرافيا وعلوم ديموغرافيه وسياسيه، donc تربيت في وسط مكتبه. الكتب اللي قريتهم مش ناس كل قراتهم. انا تربيت في قاعة الجلسات ما من وزارة العدل، معناها الخدمة نتاعها في الادارة نتاع المحكمه، donc تربيت نلعب في قاعة الجلسات. معناها le sens نتاع ال justice عندي انا مش كيما عند الناس الاخرين. مثلا mon attachement لل droit وال politique وكل شيء جاي من كليتو، شربته في الحليب، معناها كليتو، تعلمته في الدار. معناها je peux comprendre اللي ça peut paraître bizarre العباد اخرين. مثلا le fait اللي انا je n'arrive pas à concevoir un business qui est là juste pour l'argent doesn't make sense. ما نفهمها، معناها you build a product that no one needs and just تحط برشا marketing والعباد they buy it، for me it doesn't make any sense. معناها هذيك لا لا. okay، نجمو نشريو حاجات ما حسناش بيها، okay فهمتها هذه، اما what about الحاجات اللي حسنا بيهم؟ و it's not naïf، معناها ماهيش pensée naïve اللي نحكي فيه هنا، معناها c'est pas un truc معناها عصافير تزقزق والسماء زرقاء، c'est un truc primordial في حياة الانسان. معناها انت ما there is no planet B for example، ما عندناش planète اخرى باش نمشيو نعيشوا فيها. كي تصنع انت un business توا ما نجموش نحطوهم de côté tout court. انت تحكي على l'économie وعلى discrimination positive avec les régions، كل شيء كل شيء، but you cannot do، ما تنجمش تعمل économie نتاعك هذيك العادية نتاع دخل بها برشا فلوس if there is no social peace. معناها هاكا سكروا الدنيا، هاكا معناها تعطيل الانتاج وكل شيء، خاطر si tu n'appliques pas، كان ما فماش une justice في les richesses، كان ما فماش une dignité، الناس ما تلقاش بشنو تاكل، انت ما تخدمش، bien sûr ما تخدمش، خاطر احنا نعيشوا في globe واحد. كان ما فماش justice، une sustainability. كله لاصق بعضه. حتى la paix on peut نعاودوا نحكيو عليها، معناها même la paix it's not granted. اما تو معناتها كي تقول على social entrepreneurship وكل، واللي هي ولات حاجة more important than ever given les conditions اللي نعيشوا فيها، كيف وقتاش نجموا نحكيو على ال social impact؟ نجموا نقولوا tiens الحاجة هذه فيها vraiment ال social impact و it's doing good، معناتها ماهيش juste هايكا موجوده. باهي، في l'entrepreneuriat social ولا l'entrepreneuriat والا ال RSE، خاطر فما des entreprises doing good بال RSE نتاعهم، يعني ب les départements RSE، ب les activités اللي يعملوهم avec les jeunes ولا avec les femmes، ولا كل entreprise تختار les RSE نتاعها شنو. Une entreprise sociale، elle est dans sa définition، la définition de sa mission sociale. معناها انا ال mission نتاع WeCode c'est contribuer à résoudre le chômage. It's a social business، it's a business، c'est une SA. انا PDG، اما هي ال core mission نتاعها is to باش تخرج الناس من ال chômage. كيفاش؟ À travers la création de nouveaux chemins d'apprentissage. ال core mission نتاعها، la raison d'exister نتاعها مش it's making money، good money، اما من ال core mission نتاعها ماهيش. معناتها the success of the business, it's not just based على profit قد ما وزيد فما ال partie الاخرى اللي it's based على the impact اللي it's doing. D'ailleurs, ال KPIs نتاعنا زوز، فما chiffre d'affaires وفما l'impact. L'impact اللي هو فيه برشا حاجات، قداه من jeune دخلناه في l'économie numérique، قداه من jeune رديناه يخدم بال formation نتاعنا، وقداه من entreprise startup خرجنا، معناها قداه من واحد qui a été pré-incubé، قداه من 12 17 معناها jeune دخلناه في معناها حلينا له path نتاعو نتاع المستقبل نتاعو معانا. Déjà عندنا les KPIs نتاعنا، déjà حتى الفلوس تخرج من قد نحبوا نخلطوا كل عام، قد نحبوا ندخلوا من واحد في l'économie numérique، قد من entreprise نحبوا نعملوا لها upskill مع les collaborateurs نتاعها. Voilà, ال KPIs نتاعنا تخرج من human وتترجم في ال dollars. Donc قد من بلاد باش نمشيو، خاطر احنا on est très ambitieux, très très ambitieux et on se présente en tant que system entrepreneurs، معناها system changing entrepreneurs، معناها on veut créer une solution systémique، ماهيش juste physique، اجا اقرا كودي اتعلم كل شيء. Non, une solution systémique وين انت بيا كي تدخل WeCode.land وتعمل rejoindre la communauté، يولي عندك compte، عندك moteur de recherche. بيا انت نهار اللي تحب تتعلم social media management تلقى formation قريبه هوني في تونس، تحب كينك موجودة في قفصه تلقى formation, la même qualité avec la même pédagogie, le même contenu, la même certification، تلقاها في تونس، في دكار، في القاهرة، في طرابلس، في Alger، تلقاها في البلايص الكل la même façon. هذايا كيفاش ال plateforme نتاعنا هي تخلينا on s'ouvre sur des معناها des territoires en recrutant des espaces. اللي عنده espace يحطه، اللي عنده knowledge، معناها we certify spaces, we certify teachers and we launch sessions. علاش احنا كيما قلت لك system changing solution؟ خاطر on peut atteindre des milliers de personnes par an. يعني عندنا الخطة نتاعنا قعدنا نخدموا عليها، message ما فهمنا حد pendant 5 ans, mais c'est pas grave، توا c'est visible، تنجم. ما سمعيش، it's not limited، معناتها فما ال margin باش تكبر. وال اي، احنا قلت لك احنا on s'attaque à un marché de 125 millions de jeunes qui sont hors éducation, hors employment and hors training, hors formation. ديما فيها ما تقدم la solution معناتها. Exactement، عندها تقدم في les territoires وتقدم en termes de contenu et communauté, voilà. Interesting. Well, thank you, Wally. It was خرجنا من question لقينا روحنا في question اخرين، but it's cool. No, it was very nice. Hopefully ما بهمش برشا اسئله. Thank you. Ça va، كان عندك سؤال اخر ما يصيرش قولي. Épisode اخرى، شنو قلت؟ كل مرة des épisodes، شنو اليوم؟ باهي. ميرسي. عايشك عايشك، برافو باي.